يلا صلي على النبي، طول بالك يا زلمة، على طول انت معصب هيك، هدي شوي روق. مو مشكلة. امشي لل لا حول ولا قوة. جيت والله جابك، شو عم تسوي؟ هدي يا اخي، هدي هدي، مو ذنبه مو ذنبه، هدي. شو عم تسوي؟ هدي، مو ذنبه، لا لا لا. لك شو عم تسوي؟ شو عم تسوي؟ لك هلا ولك. خلص روح عمو، روح مشان الله، بزعلكم الله. لك بس ايدك، ولك ايدك تعال هون. خلص روح من شان الله، امشي لانك فضحتنا، امشي. لك هدي هدي، روق، خلص ما بيصير شيء، روق. هدي هدي اعصابك شوي. مو مشكلة. لا حول ولا قوة الا بالله. انت اللي ضربك ولا؟ وينه؟ ليكو هيك، تعال معي، تعال معي، ليكو هيك. اسمع اسمع. شو صار لك؟ شو في؟ لك شو بك اخي؟ لك ولك ما في شيء، انا رايح. لك وين رايح؟ وين؟ رايح على البيت، على البيت. شو لك شو صار لك؟ شو صار لك؟ رايح على البيت ضروري. لك وين رايح؟ وين؟ رايح على البيت ضروري. لك وين رحت اخي؟ لك شو صار لك؟ اهلين زلمة والله. ايوه، صلوا على النبي يا شباب. مين هذا؟ مين انا؟ مين اخي؟ مين هذا؟ اخوك اللي ملحمك ودمك وعامل لي حاله. الله يلعن ابونا كلب اذا هيك. والله لك هرب. وين هرب؟ على اساس ما بعرف منفخه ورجال وما بعرف شو. دق على جيبه. صلوا على النبي يا شباب، والله ما معي تلفون. هدوا يا شباب، وكلوا الله، الله لا يوفقك يا رجال، ما بتعرف دق انا بسمع بنتي. صلوا على النبي يا شباب، يا شباب، هذا اخي، لك هذا اخي واللحمة. الله اكبر. لك ذبح وذبح، ولك سلخ وتسليخ. لك شو هاد؟ الله لا يوفقك. لك ليش هربت؟ لك تعالوا شوي. لك ليش تركتني معه وجايب لي واحد؟ جايب لي واحد مثل الطور الهايش. لك بقر بقر. لك شو هاد؟ لك شو هاد؟ لك انا الرجال على المساكين، جايب لي واحد رجال على مساكين وغير عم تعمل على رجال ومنفخه. لك والله ما بتعرف دق ولا البسمار. الله يلعن ابونا اللي خلفنا. لك رجال على المساكين انا، ولك رجال على المساكين، على مساكين، يلعن ابونا.